شنو ال différent؟ هو انه بعد تجربه مع Electriphase، معناها اللي دامت تقريبا 13 14 سنه، معناها le projet de Nagouz هو d'abord c'est un projet de Nagouz، c'est pas un projet de Mounir et Eric، c'est Nagouz 2014. Mais في التجربة ذي نتاع 2014 il y a eu Eric، il y a eu Eric et le déclic صار من la rencontre. معناها لازم واحد يرجع لل rencontre نتاع منير ترودي و Eric Truffaz، c'était au cadre du festival de jazz في طبرقه. Donc بعد ما قدمت اول مرة عرض ناقوز، dans la même soirée j'ai rencontré Eric Truffaz dans un jam session وصار ce coup de foudre entre les deux musiciens، واقترح عليا إيريك باش يستدعاني لفرنسا للعرض. بعد العرض هذاك il y a eu plusieurs concerts وبعده il y a eu plusieurs albums. معناها التجربة ولات اكثر ثراء. ال programme باش يكون متنوع، فيه trois volets، فيه le volet dans les chansons de Mounir et Eric Truffaz dans les albums اللي تعداو، puis il y a les chansons de Mounir Troudi اللي habituelles اللي يعرفوهم العباد كيما حما ناقوز هذيلي، فما الدلواحي اللي عندها برشا ما تغناتش. On reprend en fait. احنا الريبرتوار نتاعنا برشا، ولكن انت والظرف، فما ظرف في وقت بن علي، فما اخرين معناها ثورية وكل شيء. توا باقي في النهج هذاك، ولكن فما غنيات تكتبوا على الحالة اللي قاعدين نراو فيها، معناها اللي قاعد سايرة في البلاد، فهمت؟ avec معناها une approche artistique poétique، مش pas forcément باش تكون ياسر directe كيما قبل كنا نعملوا، ولكن توا assez poétique، assez mûr. Malgré المشاكل ال identitaires، malgré المشاكل هذوما نتاع الناس اللي يحبوا يوريو كان تصويره بركة نتاع تونس، انا نقول لا، فما برشا تصاور في تونس. شكون الناس هذوما؟ شكون هما الناس؟ الناس اللي ما يمنوش بال diversité. المشكلة c'est l'idée n'a pas changé. في تونس تلقى ناس يحبوا يحاولوا ولكن bloqués، parce que بالنسبة لي انا l'art c'est un travail intellectuel à la base. ما تنجمش تخرج من لا شيء، يلزم يكون انسان عنده فكر، معناها عنده فكر وعنده تصور وعنده فلسفة كامل وثنية كامله، يعني تصور كامل للساحه الفنية او الساحة الموسيقية. ان نحكي على الموسيقى بركة، مش نحكي على les autres disciplines. اما الموسيقى عندنا مشكل كبير برشا، معناها حتى الناس اللي يعتبروا مختلفين على التيار يخمموا بنفس الطريقه. كي تجري في يديه الفلوس ويحلوا له المسارح، نفس يتيح في نفس الاشكال اللي هو في ال système يعيش، يولي ماهوش contre système. ال société مع الشعب هو تبنى ال système ولا يحب ال système، ما عادش ينجم يتخلى عنه، فهمت؟ اكل الحاجات الغالطه، مثلا تلقى شرعا الحاجة غالطه، معناها موزيكا ضحله وتلقاها تعبي. Le système، ça c'est le système. معناها الناس ما عادش ما يخموش، ما يقولكش هذا، font pas la part des choses، هذا باهي وهذا خايب، لا يقبل خاطر تعديت في التلفزه، خاطر عملوا عليها publicité، يمشيوا العباد. C'est ça le problème، c'est qu'il y a un public de masse، شعبويه كبيرة في الموسيقى، فماش. Public sélectif معناها اللي يمشي، il vise معناها l'artiste ويمشي له خاطره و rare، اللهم في العروض الاجنبية ولا يعرفوهم عندهم، mais في العروض التونسية شفنا معناها ساعة ساعة تلقى شارع معبي على موزيكا خايبه. En fait, à chaque fois, je me cherche et je me retrouve dans des univers في الموسيقى. مانيش في style بركة. Donc j'essaie, c'est un peu frustrant معناها انك ما تنجمش تقول كل شيء، mais j'essaie, je vais essayer de dire le maximum. هاو شنو صار وهاو توا شنو نجموا نعملوا، او فهمت، ديما نفركس في الامكانيات نتاعي في حاجات اخرى dans d'autres disciplines. Des fois tu me trouves dans une discipline de danse، معناها كيما l'expérience مع سفيان وسلمى ويسي، ولا l'expérience مع ساندرا ابواغ في l'IMA، في l'Institut du monde arabe، ولا avec ايمان سماوي، Dream City. معناها tu trouves pas منير ترودي، trouves un autre منير ترودي ولكن dans une autre discipline معناها. Donc انا مانيش في l'image، suis dans la profondeur à chaque fois تاع منير ترودي يحب يقول، مش شنو هي تصويرته. À chaque fois la phrase elle évolue. معناها كي تشوف مثلا الناقوز كيفاش كانت من الاول وكيفاش توا، معناها c'est autre chose. وقت اللي تسمع les cordes مثلا اللي يعزفوا معايا، l'orchestration تاع المرة هذيا c'est autre chose، معناها ça va être très très beau. اسود مقروني بالحجر.